السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. المهم البنات، هنا جيت نتقدى معكم التقديه ديال الشهر اللي تقديتها تقريبا ب 900 درهم، 900 درهم. المهم نبداو نوريكم كل حاجة بوحدها، وتقريبا داكشي اللي عقلت على ثمنه راني غنقولو. المهم هنا عندي فرماج ديال ال hollandaise فيه 64 حبه، تقديتو ب 47 درهم، 47 درهم. هنا عندي الروز، هذا الرز glacé، ديت واقيلا هادو ب 17 درهم الوحده، كل وحده ب 17 درهم. المهم هنا عندي الزيت، هاد ال glace لقيت فيه برومو، خديتهم ب 12 درهم الوحده. هنا عندي الزيت البلدية ب 40 درهم. هاد سميتها ديال الشكلاط ب 25 درهم، هادو من بعد نوريهم لكم. هذا المايونيز ب 11 درهم، كيتشوب ب 15 درهم، مطيشه الحك حتى هي ب 15 درهم، هذا حتى هو واش 13 درهم. المهم الملحة بدرهم و50، هادو ب7 درهم الوحده، هادي ب40 درهم، هذا خلاص راه ديال بيم ب20 درهم، وهذا ب16 درهم، هذا تا لقيت فيه برومو. حليب مركز واتاي 20 درهم الوحده. هذه خديتها الصغيرة حيت باقي عندي منه، تقريبا ب 16 درهم. هذه ديال هاد الذرة هذه خديتها ب 12 درهم، ثلاثة البلاطات، كان فيها حتى هي برومو. و خلاص هادو واش خمسة، هادو ما عقلتش الصراحه، ما عرفتش تاع الصابون ما عرفتش. هذا ب 20 درهم. وبالنسبة للحليب البنات كناخذو عند واحد السيدة ب 170 درهم، كتجيبو ماشي، المهم كتجيبو من الصحراء. هذا ما عقلتش، هادو شي 6 دراهم الوحده. هاد سميتو ديال ال liquide اريال ب 89 درهم. الخل ما عقلتش، هادي ب 8 دراهم. نيسكويك ب 25 درهم. صافي خلاص، سكر وسنيده. وبالنسبة لهادو، هادو خديتهم البنات ب 20 درهم الوحده. كان برومو اليوم في بيم، خديتهم من بيم ب 20 درهم الوحده. هانتوما ديال الزاج. المهم خديت جوج هما. وهادي هادي ديال هذا ديال الطواليت، عزكم الله، ديال الطواليت. كتجي هانتوما كما كتشوفوا، كتجي هادي ديال ال poubelle وهادي ديال الطواليت، زعما كتحكي بها هذا الطواليت. هانتوما كي كتجي. المهم هادي كتجي poubelle، وهادي سميتو ديالها، هادي ديال هذا. صافي كتركبيها في هاد اللعيبة هادي وصافي. هادي خديتها ب 35 درهم، 35 درهم باش خديتها حتى هي ديال الحمام.